حاضرين بحذايا باعثين الشبان، donc عندنا هاجر مرزوقي ومعاذ المثلوثي. اهلا وسهلا ومرحبا بكم. يعيشك، مرحبا بك. donc انتم اصحاب شركة لصناعة مواد التجميل بطرق معناتها تو نتعرفوا عليها توا، نشوفوا شنو المنتجات اللي تحطوا فيها به. Donc هاجر، نتعرفوا عليك. Bien sûr، مرحبا بكم، مرحبا ب l'équipe Déclic الكل. انا هاجر مرزوقي، la fondatrice de la marque Orgafla. احنا ماركة 100% تونسيه، تأسست عام 2020. ال marque هذيا جات نتيجة الحلمة، حلمة كبيرة. Donc من وقتاش وانت تحلمي هاجر؟ احكي لنا، احكي لنا. Bon، الحقيقة من ايامات ال faculté. انا الحقيقة قريت biotechnologie مطبقه في القطاع الصيدلي في سيدي ثابت، في المعهد العالي للبيوتكنولوجيا بسيدي ثابت. من بعد التخرج نتاعي، plutôt في ال carrière نتاعي نتاع القرايه، كنت مع عمري ما تخيلت روحي انه انا نخدم، معناها نخدم في المجال نتاع ال cosmétique. لا لا، عمري ما تخيلت روحي انه انا نخدم تحت عرف ولا تحت. Donc انا عندي في طبيعتي، معناها عندي الطبيعة القياديه، donc ومغرومه برشا برشا بال cosmétique ملي انا صغيره، معناها حاجه غرام هذيا. Donc مقررة من قبل انه انا باش نبعث المشروع نتاعي اللي هو صناع مواد تجميل الطبيعيه. دقيقه، انت مقررة من الصغرى انك تعمل ملي انا صغيره. نكمل قيادية حتى ناطحوني كيفاه. Donc مخممه من قبل باش تعمل ال projet نتاعك انت تبعثه، اما هل من الاول مخممه باش تعمل ال cosmétique معناها؟ اي، من الاول مخمه انه انا باش نعمل مشروع. واضحة الافكار. واضحه، واضحة من اللي انا صغيرة الحقيقه. حتى ال domaine نتاع القراية نتاعي كان في صلب الخدمة نتاعي تويكا. Donc من بعد التخرج نتاعي عملت expérience pendant 4 ans في المجال هذايا. Déjà عملت expérience، معناها مشيت معناها pas par pas، ما تسرعتش. شفت ال domaine من بعيد، دخلت معناها في ال domaine هذايا، ومن بعديك لانسيت المشروع نتاعي اللي هو في 2020. معاذ مثلوثي، خلينا نتعرفوا عليك خويا، ما تخليهاش تفك لك الكلمه، وهاني معاك، هاني معاك. انت قيادية وهي قيادية déjà. باهي، معاذ مثلوثي. انت باش تفضل اشتباك لهنا. معاذ، انا spécialité نتاعي معناها marketing digital، وال poste نتاعي في ال marque Orgaflam هي responsable marketing communication digitale. و selon ال background نتاعها هي، معناها هي ال formation نتاعها basée على ال cosmétique naturelle، والشخصية نتاعها قياديه، وال compétences اللي عندي انا في ال marketing، بدينا الحلمة مع بعضنا. كملنا بعض. وتوكلنا على ربي. Parfait، هذاك هو المطلوب. وين déjà يظهر لي انت خذيتوا على خاطر الخدمه. احنا كملنا بعضنا. حطيتوا في الثنية من الاول ولا كيفاش؟ صدقني احنا مخطوبين déjà. تحسني. انا déjà بالحق حكينا فيه بالكدا الموضوع هذايا ملي احنا مخطوبين. مخطوبين. قلت له رانا باش نعملوا ال projet، وراك انت باش تشد ال marketing وانا باش نتلهى بهذا، ولا حد يتدخل في الاختصاصات نتاع الاخر. Exactement، كاينك حاضره. محليك، وانت افكارك ظاهره وواضحه. باهي، OK. معاذ، كيفاش الشخصية القيادية في الخدمة خويا؟ احكي لنا شوية عليها. خاطر في الدار خدمه، راهو معناها كل شيء خدمه، فهمت؟ حتى في الدار. احنا على العلاقة الزوجيه. خاطر projet بالحق، معناها projet باش ينجح لازم، معناها لازم تعيش به الفكره، فكرة تتبناها وتعيش بها معناها. الفكره. اي بالحق، معناها لازم الفكرة تتبناها. لا، باش نفسر لك juste حاجه، احنا عاملين جو بيه ال projet، معناها ماهيش خدمة نروحوا للدار معناها ننساو ال projet نتاعنا، حاجة عايشين بها معناها. تجيكم افكار، تبداو قاعدين. اي، نبداو قاعدين، جينا انت تقولوا ها واش طلع لي في راسي توا، وانت كيف كيف معاذ تقول لها اش قولك نزيدوا، اسمع توا فما l'entreprise الفلتانيه قاعدة تخدم هكا، اش قولك نعملوا؟ كاين ساعات idée نتاع communication ما تعرفش وقتاش تخرج، معناها تبدا تكونكتي. ولا نتاع ال communication كلها. انت déjà تعرف معناها بال domaine، معناها idée تجي في وقتها نقعدوا نحكيو. معاذ، تبع انت في ال concurrents نتاعكم، معناتها شنو هو اللي قاعدين يعملوا، كيفاش قاعدين يسوقوا للمنتوج نتاعهم اللي احنا لتوا مازلنا ما حكيناش عليه، شنو هو؟ Bien sûr، هي ما بين les tâches نتاع ال marketing digital انك تعمل ال benchmarking، تتبع les concurrents نتاعك. تشوف les produits، تعمل étude على liste des produits بتاعهم، liste d'événements اللي يعملوهم، طب que ce soit معناها les concurrents directs ولا indirects، les concurrents اللي في تونس واللي لبرا، معناها تبع حتى les marques لبرا، شوفهم وين وصلوا، شنو هو les développements جدد، شنو les innovations جدد اللي يعملوا فيهم، الافكار الجديده، voilà. صحيت معاذ. باهي، نرجع معاك يا هاجر. احكي لنا ساعة على المنتوج اللي تقدموا فيه. donc قلت لنا produits cosmétiques، فيما تتمثل هذه المنتجات؟ باهي، احنا les produits نتاعنا يتسميو plus ou moins innovation في تونس. علاش innovation؟ علاش؟ على خاطر احنا اول ما بدينا في 2020، ما نحكيوش توا 2024، اما 2020 اول ما بدينا، احنا من اول les marques اللي ثمنوا انواع الحليب، وحليب جديد جديد برشا على تونس، اللي هو حليب الاتان، اللي هي انثى الحمار. donc احنا ثمنا الحليب هذايا bien sûr على خاطر les bienfaits نتاعو اللي هي لا تحصى ولا تعد. قول لنا شنو هي. les bienfaits نتاعو اللي هو اكثر حليب في العالم يرطب البشرة ويشد البشره. هو يتسمى حليب anti-rides، معناها نعتبروه حليب anti-rides. ديما تلقاه في les rayons luxe نتاع ال cosmétique naturel، مشهور برشا في الدول الغربيه، مشهور برشا معناها في الخارج. في تونس نتسميو احنا معناها كيما نقولوا دخلناه، l'ingrédient هذايا، ال matière première هذيا دخلناه جديد على تونس. ومتوفره فيه ساعه؟ اي، احنا عندنا asinerie، عندنا مزرعة لتربية الاتان في ولاية باجه، تحديدا في معتمديه نفزه. donc المزرعة هذه احنا من المنتج الى المستهلك كما نقولوا، ننتجوا الحليب هذايا ونحولوه directement في ال laboratoire نتاعنا للمنتوجات الطبيعيه. من المنتوجات هذيا نصنعوا صابون بحليب الاتان، crème anti-rides بحليب الاتان، lait de corps، des savons noirs، des lotions، des gels nettoyants. donc وانطلقنا من حليب الاتان، تفرعنا لبرشا مواد طبيعية اللي هي المنبع نتاعها بلادنا، منبعها تونس et surtout الشمال الغربي. donc احنا نثمنوا القضوم، زيت القضوم نثمنوا زيد à part حليب الاتان، نثمنوا حليب الناقة اللي هو تويكا عامل buzz كبير في تونس، والفضل يرجع للمسؤول على ال marketing في اورغافلام اللي هو معاذ. donc خدمنا بالقدا على ال marketing باش تولي اورغافلام هي الطابع نتاع انواع الحليب هذه. باهي، والحليب نتاع الناقة. نتاع الناقه، شنو هو الفوائد نتاعو؟ حليب الناقة ما يقلش فايده على حليب الاتان. هو مصنف في المرتبة الثانية للترطيب. في l'hydratation. ايوه، في l'hydratation وفي ال anti-taches وكل. donc قلنا pourquoi pas زيدا ما ندخلوهوش، معناها puisque احنا معروفين بحليب الناقه، الجنوب التونسي معروف بحليب الناقه، donc قلنا pourquoi pas ما نثمنوهوش زيدا ويكون معناها علامة من علامات اورغافلام. باهي، علاش توجهتوا انتم للانواع هذه نتاع الحليب اللي باش تخدموا بها les produits نتاعكم؟ هل لانه فما concurrence كبيره؟ خاطر تبارك الله معناتها من قبل من صارت الثورة و surtout من بعد الكوفيد زاد كيف كيف، برشا ناس تخدم وتجرب في تركيبات جديدة وكل، وتحب تتميز بها par rapport لل concurrence الموجودة على الساحه. exactement، كيما قال لك معاذ، احنا قبل ما نبداو ال projet نتاعنا عملنا étude معناها على موجود في ال marché وكل وعلى موجود في البرا. donc اللي لقينا انه احنا في ال marché التونسي ما فماش معناها شكون قاعد يثمن في انواع الحليب. donc حبينا نتميزوا، حبينا نخلقوا حاجة جديده، نعملوا innovation في مواد التجميل الطبيعيه، ما نقعدوش copier-coller كيما les autres marques. حبينا معناها نكونوا احنا اللي نبادروا بالماده الاولية هذه ونجازفوا بها، نقولها معناها carrément نجازفوا بها. احنا نعرفوا ال notion تاع التونسي واللي يربطوا الحيوان هذايا معناها entre parenthèses بالغباء وكل، donc تجيهم حاجة تضحك. بالعكس، انا من اكثر العباد اللي نحب الحمار، انا j'adore. احنا déjà هذه معناها وذكي. وكان في بالكم معلومه، اللي كان ما جاش فما حمير، يعني ما فماش طرقات، هما اكثر حيوانات تعرف تمشي في ثنيه سالكة ومسهله. donc يحطوا، يسيبوا حمار ويقعدوا يتبعوا فيه بالحق كيف نحكي لكم، باش بعديك يعملوا كياس كياس. ويجي بطريقه، donc ذكي راهو، ذكي، غير احنا اذكى مغرومين. الحيوانات. احنا ما بين les طرق اللي خدمنا بهم في ال marketing هي معناها ال choc اللي يشوفها ال consommateur. فما عباد ما عندها حتى فكرة اللي lait d'ânesse يستعملوه في ال cosmétique. هذه ما بين les méthodes اللي خدمنا بها في ال marketing. قل لي كيفاش خدمت، كيف؟ بعد ال validation معناها بتاع l'ingrédient، ça y est، قررنا انه باش نستعملوا lait d'ânesse و lait de chamelle. كي بدينا في ال marketing، هو التونسي يتشوكا كي يشوف حمار. اخر حاجة يتخيلها انه باش نستعملوا الحليب نتاعو. معناها فما ناس تفهم، معناها تعرف اللي هو يستعملوا فيه برشا لبرا وتعرف les effets نتاعو. فما ناس ما عندها حتى فكره، ما عندهاش l'information هذه. احنا خدمنا عليها الحاجة هذه، استعملنا انه كونه حليب الاتان وحليب الناقة ال composition نتاعهم مطابقه لل composition تاع حليب الام، معناها متقاربين علميا، علمياً. وعنده برشا فوائد. فما حاجة اخرى ركزنا عليها، انه سر من اسرار الجمال بتاع الملكة كليوباترا هو حليب الاتان. انا نمشي معاك معاذ، انا معاك. باهي معاذ، كيفاش بدات الفكره؟ واضحة عند هاجر، وتبارك الله عاملين ما شاء الله couple ناجح، تبارك الله عليكم، ربي باقي ستر في الخدمة وكله عاملين كيف. اما كيفاش بدات الرحله؟ انتم عملتوا على رواحكم وبديتوا من الاول، كيفاش بدا ال lancement تاع ce projet؟ كيفاش خدمتوا؟ احنا لانسينا الفكرة نتاعنا، حددنا l'objectif نتاعنا، عملنا étude شكون ال client cible نتاعنا، ومن بعد توكلنا على ربي. فلوس فلوس. فلوس. يا كان صديقي، تمويل فلوس بنكي، هو فلوس. كان تمويل بنكي من ال BTS. من البنك التونسي واضح. للتضامن. d'accord. donc ما كنتش عاملين قبل الفلوس مخبينها شوية على جنب؟ لا، مخبيين bien sûr. فما autofinancement. اكيد. اكيد، احنا معناها puisque couple، معناها فاهمين رواحنا. قلت لك ملي احنا مخطوبين واحنا نحضروا له ال projet هذايا، donc فاهمين رواحنا كيفاش، شنو لازم، شنو مش لازم، قداش باش ناخذوا من ال BTS، ونعرفوا احنا ال BTS ما تعطيكش برشا fonds. وكان ساهل باش انكم تاخذوا منها قرض يعني وقت اللي قدمتوا لا، انا ال dossier وكل؟ ترفضت ثلاثة مرات. يا حبيبي. ثلاثة علاش؟ مرات، ما نعرفش علاش، او à chaque fois نعاود نعمل demande بنفس الطريقة وفي الاخر تقبلت. من بعديك فهمت انه هما يرفضوا على خاطر juste هذايا، معناها العباد اللي تتفرج فينا اللي يحبوا يعملوا باش يعرفوا justement باش يعرفوا انه راك ترفض مرة اثنين راه مش معناها راهو مش باش يعطيك، اما هما يثبتوا انه انت sérieux والا ماكش sérieux. D'accord. خاطر فما برشا عباد. صحيح. bien sûr، انا الحقيقة كبشت معناها. عندك الحق، اذا حلمتك، سامحني، ملي انت صغيرة و t'as besoin d'argent معناها لازمك. bien sûr، donc احنا مخبينا كي شوية فلوس نتاع كال lancement، نتاع ال matière première، نتاع ال publicité كذا، وانطلقنا الحمد لله. معناها نسميو بدينا من الصفر carrément. انتم زوز deux jeunes ومقدمين على حياة مع بعضكم وعلى projet تخدموه مع بعضكم. وقت اللي بديتوا كل خممتوا في les risques اللي تنجموا تلقاهم؟ خممتوا انه لا قدر الله تنجم تترفض الفكره؟ فما des plans B و C بعدها حضرتوهم باش انكم تكونوا معناتها ما كمش مصدومين من الواقع اللي لا قدر الله لو كان ترفض ال projet كنتوا تعملوا؟ احنا كيف حلينا وقتها في طنبك الكورونا. معناها في طنبك الكورونا، donc حاضرين لاي حاجة وباش نعملوا ال projet، باش نعملوه مهما كلفنا من ثمن. حتى كان projet ما مشيش وحتى كان فشل، ماهيش اخر الدنيا، معناها ما فاتش الدنيا، مازلنا صغار، نجموا، عندنا برشا افكار. معاذ عنده برشا افكار، انا عندي برشا افكار à part معناها ال projet نتاع ال cosmétique. plan B احنا déjà حليناه ال projet في وقت الكورونا، معناها وهي معناها كانت باهيه وخايبه، خاطر وقتها التونسي معناها مسكر عليه في داره كما نعرفوا. وقتها ال période هذيك يعني بدات ال vente en ligne تنتشر في تونس. احنا خدمنا عليها بالكدا، استغلينا. مازال في الاول نتاعها. في الاول وخدمنا عليها بالكدا. باهي، توا كي للتسويق bien sûr، معناتها انت كي تبيع منتوج اكيد باش تقعد تستنى في ال retour نتاع ال client، شنو هو ال feedback، شنو هو اللي يقول لك، شنو هو اللي كيفاش يستعملوا، كيفاش تاخذوا، معناتها كيفاش لقيتوا المنتوج استعماله عند ال client وقت اللي ولا ال cliente وقت اللي تاخذوا، كيفاش تستعملوا، ترجع تقول لكم راهو باهي خايب، تعملوا احصائيات في الحكاية هذه ولا لا؟ الحقيقة من الحاجات اللي مخليتنا كما نقولوا متقوي وشادين صحيح، خاطر راهو ديما اي projet في ال lancement مرة لوطا مرة الفوق. اما من الحاجات اللي خليتنا بالحق شادين صحيح في ال projet هو ال retour positif نتاع العباد، les feedbacks نتاع العباد، تشجيع العباد. فما معناها في البداية نتاعنا فما شكون يشري من عندنا juste باش يجرب، باش يجرب، باش يسيبورتينا، فهمت؟ ماخذه في الخاطر. ماخذه في الخاطر، صحيتك، من الاول راهو. اما من بعديك كيف تلقى انت نفس ال client يشري من عندك، تلقاه عنده تو 3 سنين وهو اليوم هذا ياخذ من عندك. وتلقاه من de bouche à oreille اكيد يجيب في نتيجه. معناها ويجيب كليونات اخرين معاه extraordinaire. معناها كان تدخل انت لل page تلقى في à la une في ال page انستغرام، فيسبوك ولا تيك توك، ديما نهبطوا احنا في les feedbacks، que ce soit يبعثوا لنا des vidéos، يبعثوا لنا des messages، معناها يكتبوا لنا في les feedbacks نتاعهم. Les avis نتاعهم في ال site web نتاعنا، alors là معناها فرحانين برشا برشا. وال feedback معناها القوة نتاعو انه يقول لك راهو produit de qualité، يقول لك بالحق يعطيكم الصحه، خاطر produit les ingrédients نتاعو naturels والكلهم تونسيه، معناها المواد الاساسية المكونة الكلها معناها تونسية و qualité جوده عالية والسوم مرفق تلقاه في المتناول. parfait، وتو نحكيو على الاسوام، مش تقولوا لنا الاسوام راهو باهي. معاذ، توا قلتوا لي عندكم معناتها عاملين كيما الفيلم تربيوا فيها الانثى الحمار الاتان باش تنجموا تاخذوا من عندها الحليب، باهي. وبالنسبة للناقه منين تجيبوه الحليب؟ فما شكون معناتها تتعاملوا معاه؟ عليتو marché؟ فما معمل في الجنوب، فما معمل تونسي في الجنوب déjà. يعمل collecte نتاع حليب؟ يعملوا collecte، هما ينتجوا، مش يعملوا collecte، ينتجوا فيه هما. donc ينتجوا في الحليب هذيا ويوزعوا في الجمهورية التونسية الكل، منهم انا cliente عنده. معناتها مش كان انت تاخذ منه الحليب هذايا؟ ياخذوا هما، يبيعوا فيه pour alimentation، معناها comme un produit alimentaire. donc احنا بطبيعتنا نخدموا به في l'état frais، فهمت؟ donc احنا نسقوا مع بعضنا بالتليفون وعندنا مرة في الجمعة يجيبوه لنا في l'état frais و directement يتعدى ال laboratoire ونحولوه للمواد التجميل هذه. باهي باهي برشا. donc ال produit نتاعكم à part انكم تستعملوا فيه حليب الاتان وحليب الناقه، تستعملوا زاده في زيوت طبيعيه. طبيعية. هل تقطروها الزيوت هذيا والا كيفاش؟ ولا تاخذوها من عند مصانع ولا ايش تعملوا؟ احنا تويكا معناها في l'extension، معناها عملنا توسعه في ال projet نتاعنا وولينا نقطروا في النباتات الطبيه، donc نقطروا انواع النباتات الكل. اي، هذا مش يمشي، سامحني، كي تقولي تقطير النباتات الطبية وكل مش يتعارض، ما يتعارضش، كل واحد يعمل شي يحب، اما فما d'autres entreprises يعملوا في نفس الحكايه. لا. مش جديد. شو هو مش جديد اما يكمل. احنا باش نضمنوا جوده المنتوجات نتاعنا نحاولوا انه احنا كل شيء يكون على عيننا. على عينك، صحيت. d'accord، donc نحاولوا انه الزيوت مثلا، من اكثر الزيوت اللي احنا نخدموا به هو زيت جوز الهند، donc نخدموا به presque في 4 5 produits. donc pourquoi pas احنا ما ننتجوهوش احنا وعلى عينينا ونبداو متاكدين منه انه هو 100% pur؟ donc savon، ال baume capillaire هو كابور، deux types de savon نخدموا به بالزيت جوز الهند. donc احنا نعصروه ونحاولوه ونخدموا به في ال produits نتاعنا، و plusieurs huiles، معناها huile de ricin، زيت الخروع. انا من احباء زيت الخروع. يهبل زيت الخروع. زيت الخروع déjà تويكا saison جديدة نتاع زيت الخروع، زيت الخروع، زيت القضوم، زيت bon عملناو زيت قلوب الهندي. زيت القضوم من الفوائد نتاعو بالحق الكبيره، à part انه antirides، الواحد حتى كي تتحرق ولا حاجه، اي voilà، ينحي les cicatrices، ينفيهم les cicatrices. يا جماعة حطوها في مخاكم، اي مش cicatrisant، معناتها مش خاطر انه يساعدك في لملمة الجراح، لا c'est pas ça. ينحي انه بعد كي تبدا عندك tache بالحق ينحيها بالكل ينحيها. صحيح. حتى هكا entre parenthèses، كان produit هو personnalisé احنا عملناه وقتها، بنتنا صغيرة كل. ربي يفضل. انت عايشك، يبدا bébé متهري. اي صحيح. ما براها كان زيت القضوم. parfait، اي والله. باهي، extraordinaire. اي، الحاجات الطبيعية محليهم. déjà انت تشوف اللي فما توا la nouvelle tendance، هي ما عادش tendance خاطر ça y est، معناتها عندها مده يمكن عامين توا، التوانسة رجعوا لاستعمال المواد الطبيعية على الاخر، معناتها ولينا هاربين من اي حاجة تحسها chimique مركبه. واحد رجعنا للحاجات الطبيعيه، هذايا اللي بنيتوا عليه انتم ال communication نتاعكم. صحيح، هي خاطر اي produit معناها يكون عنده des effets، les produits chimiques عندهم des effets négatifs à court terme ولا à long terme. معناها العباد الكل ولات تهرب حتى في الماكله، مش حتى كان في ال cosmétique، حتى في الماكلة ولات تبعد، تحب ال healthy. العباد الكل ولات تتجنب les produits chimiques. خاطر عندهم برشا des effets négatifs، من بينهم ال cosmétique. العباد ولات تلوج ويلقاو فما demande، فما demande. et surtout فما توا للمنتوج التونسي ما عادش يتشاف كيف ما قبل. كنا قبل المنتوج التونسي، لا منتوج تونسي، معناتها on préfère ديما حاجة جاية من الخارج تكون عندها مصداقية اكثر وتكون عندها معناتها. هكا كي نستعمل نحس حتى effet placebo، راهو تبدا انت معناتها ما تبدل، مازال ما تبدل فيك حتى شيء، تقول واه والله حسيت قشرتي بياضت ولا حسيت روحي ما نعرفش شنو. توا ولات الحكاية متوجهه للمنتوجات، معناتها الفكرة هذه ماشية مع المنتوجات التونسية ونلوجوا على المنتوجات التونسيه. تحس اللي توانسة قاعدين يدعموا، مش خاطر juste بركة عندهم ثقه، اما فما دعم للمنتوج التونسي. اي، التوانسة الحقيقه، بالحق التوانسة واعيين بالقدا بالقدا بخطورة المواد التجميل اللي متكونه من المواد الكيميائيه. donc وبرشا توانسة قاعدين ياخذوا في les produits naturels، que ce soit من عندنا ولا من عند les autres marques، اما راهو قاعدين نكتسحوا في السوق التونسية وفي الاسواق العالميه. احكي لي شوية على الاسواق العالميه، وين مشيتوا؟ وين روجتوا المنتوج نتاعكم؟ لحد الان؟ احنا توا pour le moment ساعة باش نعلنوه على المباشر انه احنا تويكا اورغافلام متحصله على شهادة المطابقة المعايير العالمية ايزو 22716. عندنا شهرين تويكا من اللي خذينا ال certificat هذايا. يعيشك، merci. donc ال certificat هذايا باش تخول لنا باش ندخلوا للاسواق العالمية وننافسوا اقوى الماركات العالميه. هذه شنو ال target نتاعكم؟ انا هما البلدان اللي تتخيلوا رواحكم تسوقوا فيها المنتوج نتاعكم هوني؟ على شنو تفاهمتوا؟ certainement كي قعدتوا ذي قعدت الدار، نقعدوا زعما وين نمشي وشنو هما البلدان اللي نجموا نسوقوا لها فيهم المنتوج نتاعنا؟ احنا selon les clients تاعنا، الحقيقة عندنا في تونس معناها مقيمين في تونس ليبيين وسعوديين، donc عندنا اقبال كبير من الجالية السعودية والليبيه، اقبال رهيب يعني الحمد لله. الله، تبارك الله. اي، donc وفما des demandes معناها من رجال اعمال يحبوا معناها ياخذوا ال franchise نتاع la marque اورغافلام من برا. donc احنا تويكا مازلنا en négociation، ان شاء الله ربي يسهل. يا ربي يا ربي تسهل. والله قاعدين ندرسوا توا، فما برشا des offres. surtout معنا فرنسا زاده. surtout في الشرق الاوسط، معناها يعرفوا بالحق حليب الناقه، يعرفوا شنو الفوائد نتاعو. اي، هما تحسهم اكثر منا في الحكاية هذه. يعرفوا ويفهموا ويتبعوا معناها. باهي، الاسعار باش تغليوا معناتها كي يصير الانتشار؟ قداش الاسعار؟ خلينا نفهم. احنا الاسعار نتاعنا مناسبة على الاخر par rapport. ما تقوليش مناسبه، ينجم واحد يكون سامحني يخلص 400000 وما يخلطش. donc المناسب عندك انت قداش؟ انت قول الاسوام وهما يعرفوا مناسب او غير مناسب. عندنا ارخص منتوج ب 7000 فرنك واغلى منتوج عندنا 72 دينار. parfait، باهي برشا. وهذوما قداش من مليليتر فيهم نتاع؟ يتراوح كل منتوج وشنو، عندنا من 10 مليلتر حتى يكشي 250 مليلتر. parfait، باهي. معناها ينجم ياخذ كما نقولوا 100 دينار ياخذ pack تحلوا مشاكله معناها. برشا مشاكل. فما des packs، فما des packs تحلوا مشاكل. راهو franchement معناتها حاجات soin. soin نتاع produit معناها. ومضمون معناتها، وماخذين فيه شهادة وجماعه عاملين فيه formation، مش تفدليك معناتها. بالحق راهو 100000 c'est rien، معناتها فما ساعات تاخذ حاجه. سون produit ونجم يكون efficace ولا وينجم يكون ماهوش soin لل corps ولا ال visage ولا ال cheveux. d'accord، فهمت. يا سيدي يعطيكم الصحة. هاجر مرزوقي بعثت مشروع، ومعاذ مثلوثي، معاذ مش نقولها، ومعاذ مثلوثي زاد كيف كيف شركاء زوز في بعث هالمشروع. ان شاء الله كل شيء بالبركة، وان شاء الله يا ربي نسمعوا بكم مجتاحين الاسواق العالمية.